السلام عليكم اخواني اخواتي. اليوم غادي نشوفو كور جديد على في سلسلة ديال سيكوريتي ريزو ولا في سيسينا ديال سيكوريتي. الوغ اليوم غادي نشوفو لي زاسيل axis lisse qu'on appelle axis lisse. Alors le plan de notre cours ça sera comme le suivant. نبداو النقطة الأولانية اللي غادي نشوفو فيها علاش كنستعملو les ACL, pourquoi utilise-t-on les ACL. La deuxième point, on va entamer les types des ACL. شنو هما les types des ACL, أنواع ديال les ACL اللي كاينين. ومن بعد غادي نشوفو اللوجيك داسيل، يعني كيفاش كيخدموا هاد لي زاسيل، يعني الطريقه ديال الخدمه ديالهم sur un routeur. ومن بعد غادي نونتاميو ان travaux pratiques concernant les ACL, un type d'ACL qui s'appelle ACL standard. Voilà, donc هذا هو le plan de notre cours. Alors, commençons maintenant par pourquoi utilise-t-on ACL. علاش كنستعملو les ACL. Alors, lorsqu'on تعرفوا هو une ACL est un filtre qui sert à autoriser ou refuser l'accès au réseau. Alors, l'ACL هو واحد الفلتر pour autoriser، يعني باش نسمح وباش نرفوز أو باش نرفوزي واحد لاكسي لواحد الريزو. يعني هذا هو واحد الفلتر اللي داك الفلتر باه عادي نوتوريزي لاكسي لواحد الريزو او لا نرفوزي لاكسي لواحد الريزو، حيتاش ما يمكنش نخلي الريزو ديالي كيما يعني كلشي كيبينغي على كلشي او لا كلشي عنده لاكسي لكلشي. دونك هادي ما يمكنش اكوز دو سيكوريتي. خصنا نعملو بعض لي ريزو او بعض الاشخاص عندهم لوتوريزاسيون باش ياكسيديو لواحد الريزو، وبعض الاشخاص ولا بعض لي ريزو ما عندهمش لوتوريزاسيون باش ياكسيديو لواحد الريزو او لواحد الريسورس او لواحد لا ماشين. دونك هذا هو علاش كنعملو اون ACL. Alors, les ACL assurent les tâches suivantes. Alors, qu'est-ce qu'elle assure les tâches, alors qu'est-ce qu'elle assure les ACL? Alors, il limite le trafic réseau pour accroître les performances réseau. يعني بحال اللي قلت لكم دابا ما خصناش نخليو الريزو ديالنا كلشي كيتكومونيكا مع كلشي اولا كلشي عنده لاكسين كلشي. هادي ما يمكنش. دونك باش نزيد من لا بيرفورمانس ديال الريزو ديالي خصني ليميتي لو ترافيك. فوالا خصني ليميتي لو ترافيك، لا خصني ليميتي لو ترافيك ديال الريزو ديالي. فوالا علاش دونك لي ACL كيعملوا لنا هاد لو ترافاي هذا. Donc, le deuxième point, il contrôle le flux de trafic. Donc, il contrôle le flux de trafic, ça veut dire qu'un contrôle bien le flux ديالي. يعني واحد مثلا واحد الشخص بغى مثلا يدخل او مثلا واحد باكي ما جيلي من الانترنت. الوغ ما جيلي من الانترنت بغيتو ما يدخلش عندي الريزو لوكال ديالي. دونك بلي ACL كنقدر نمنع هاد الدخول ديال هاد لو باكي هذا. Donc ils contrôlent le flux de trafic, ils fournissent un niveau de sécurité de base pour l'accès au réseau. Donc ملي كنهضروا على لي ACL راه حنا كنهضروا على لا سيكوريتي. دونك لا سيكوريتي هي الاولانيه اللي خص تاخذ بعين الاعتبار في لي ريزو، يعني في لا كونسيبسيون ديال لي ريزو. ou les ACL qui عملوا لي لا sécurité، يعني ils fournissent un niveau de sécurité كيعطيو واحد un niveau de sécurité de base من الريزو ديالي. فوالا. Il filtre les autres pour autoriser ou refuser l'accès aux services sur le réseau. مثلا عندي في الريزو ديالي بزاف ديال لي سيرفيس، مثلا عندي لو سيرفيس FTP باغ اكزومبل، كنقدر نفلتري لي زوت اللي عاد يقدروا اللي اوتوريزيهم باش يستافدوا من هذا لو سيرفيس،
اولا نرفوزيهم باش يستافدوا من هذا لو سيرفيس. فوالا دونك il filtre les autres pour autoriser ou refuser l'accès aux services sur le réseau. عندنا لي سيرفيس بزاف، عندنا FTP، عندنا HTTP، عندنا بزاف ديال لي سيرفيس. دونك انا بلي زاسيل كنقدر نمنع الاشخاص اولا لي ريزو توتال باغ اكزومبل توت ان ريزو، نمنعهم اولا اوتوريزيهم باش يدخلوا او باش يستافدوا من داك لو سيرفيس اللي عندي في الريزو ديالي. فوالا دابا الانواع ديال لي زاسيل. الوغ الانواع ديال لي زاسيل عندنا اون جينيرال عندنا جوج ديال الانواع ديال لي زاسيل. عندنا لي زاسيل ستاندار اللي هما كي عندهم لي نيميرو ولا عندهم ان كاتيجوري دي نيميرو اللي كيبداو من 1 من 99 ومن 1300 ل 1999. دونك ملي كتكريتينا ان سي ال اللي الرقم ديالها من 1 من 99 ولا من 1300 ل 1999 كتكون ديك لا سي ال ستاندار. فوالا كتكون ستاندار. هاد لا سي ال ستاندار كتستعمل لا سورس اي بي ولا الاي بي سورس هو اللي كتستعملو في الفلتراج ديالها، يعني كتبازا في الفلتراج ديالها على الاي بي سورس. يعني كتخدم بحال واحد عندنا مثلا باغ اكزومبل واحد الحفله باغ اكزومبل ولا واحد الناس معروضين باغ اكزومبل وكنعملوا واحد كاردكور في الباب ولا سيكوريتي كنقولوا له باغ اكزومبل اللي عنده باغ اكزومبل ماجي من هاد الجهه مثلا ماجي من هاد الجهه الفلانيه، يعني السورس ديالو ماجي من هاد البلاصه باغ اكزومبل يدخل، واللي ماجي من شي بلاصه اخرى ما يدخلش. فوالا دونك كتبازا على لا سورس اي بي. فوالا لا سورس اي بي. فوالا دونك هذه هي سكون ابل لا ليست تاكسي ستاندار. النوع الثاني هو اكسيس ليست ايتوندي او لي زاسيل ايتوندي، واللي هما لي نيميرو ولا الكاتيجوري ديال النيميرو ديالهم كيبداو من 100 حتى 199 ومن 2000 حتى 2600. فوالا وهاد لي زاسيل ايتوندي الوغ هاد لي زاسيل ايتوندي كيستعملوا في الفلتراج ديالهم كيستعملوا لي سورس لادريس اي بي سورس ولادريس اي بي ديستيناسيون، يعني جوج. يعني ملي كتجي لا سي ال ستاندار تفلتري لو باكي كتشوف الاي بي سورس والاي بي ديستيناسيون، وكتشوف لو بور سورس et le port destination. كتشوف لو بور سورس et le port destination. يعني لو بور يعني النيميرو دو بور، واش نيميرو دو بور HTTP اللي هو 80 باغ اكزومبل او لا دوطخ نيميرو دو بور. فوالا اي بي لو بور سورس et le port destination. وكتشوف لي زوتر بروتوكول باغ اكزومبل كتفلتري على حساب لي بروتوكول. فوالا على حساب مثلا واش بغيت نقطع باغ اكزومبل HTTP ولا بغيت نوتوريزي لي CMP اولا بغيت نوتوريزي ال FTP ولا بغيت نقطع ال FTP. دونك على حساب لو بروتوكول اللي بغيت نبازي لو فلتراج ديال هاد لا سي ال ستاندار عليه. فوالا تري بيان. دابا نشوفوا عفاكم كيفاش كتخدم، كيفاش اولا لو لوجيك ديال هاد لو لوجيك ديال لي زاسيل كيفاش كيخدم. فوالا دابا سيبوزون عندنا ان روتور مثلا، عندنا دو روتور كونيكتي افيك ان كابل سيريال، جا واحد لو باكي باغ اكزومبل R1 من هاد الانترفاس هنايا. الوغ جا من هاد الانترفاس، الوغ ملي جا من هاد الانترفاس الوغ شنو غادي يوقع؟ غادي يمشي لا طابل دو روتاج. دونك لو روتور غادي يمشي لا طابل دو روتاج وغادي يشوف الاي بي ديستيناسيون ديالو، غادي يشوف الاي بي ديستيناسيون. ركزوا معايا مزيان عفاكم هنايا باش تعرفوا كيفاش كيخدم كيفاش كيخدموا لي زاسيل. دونك ملي كيجي ان باكي من هاد الانترفاس باغ اكزومبل ولا من اوتر انترفاس
الروتر شنو كيعمل اول حاجه كيمشي يشوف الاي بي ديستيناسيون ديالو وكيمشي يكونتاكتي لا طابل دو روتاج ديالو كيشوف داك الاي بي ديستيناسيون اللي ماشي ليها هاد لي باكي واش عنده في لا طابل دو روتاج فوالا كيفيريفي لا طابل دو روتاج اذا جبر لا طابل دو روتاج اذا جبر داك الاي بي ديستيناسيون عنده واحد لو شومان في لا طابل دو روتاج alors شنو كيعمل كيسرد هاد لو باكي le port de sortie ولا l'adresse IP de sortie مثلا في هاد الحالة هادي غادي تكون من هنايا فوالا هي هادي غادي تكون هنايا في هاد الوغ نعملو بانت باش نعرف باش نشرح لكم مزيان فوالا دونك فوالا الوغ كيجي من هنا عافاكم دونك ملي كيجبر الاي بي ديستيناسيون عنده في لا طابل دو روتاج يعني عنده واحد لو شيما في لا طابل دو روتاج كيسردو لو بور دو سورتي اللي غادي يكون هو هذا اللي غادي يكون هو هاد لو بور هذا فوالا الوغ ملي كيسردو هاد لو بور هذا اذا كانت عندي في هاد ار 2 اذا كان عندي اون سي ال كيوقع لو فلتراج فوالا اذا كان عندي كونفيغوريت لا سي ال في هاد ار 2 كيوقع لو فلتراج دي باكي فوالا مثلا سيبوزون عندي واحد لا سي ال هنا في هاد ار 2 عندي واحد لا سي ال باغ اكزومبل لا سي ال عندها نيميرو 30 الوغ الرول ديالها عندنا دو رول في لي سي ال عندنا يا اما permit ou la deny. Je n'ai permit il y a autorisé ou deny il y a refusé. D'accord? Donc, on a l'access list ou la CL numéro ديالها اللي هي 30 كتبيرميتي مثلا ريزو 10 واحد جوج كتبيرميته فوالا ونفس لا CL refuser l'adresse 10.1.1.0 avec le masque générique اللي هو ديالها 000 يعني توت هاد لو ريزو هذا الوغ في هاد الحالة وعندنا اكسبليسيتمون كتدخل واحد لا سي ال اللي هي كتكون بار ديفو اللي هي deny all يعني deux autres trafics qui refusaient هنايا deny يعني كتبيرميتي هاد لو ريزو وكترفوزي هاد لو ريزو وجميع لي زوط ريزو جميع لي زوط ريزو اللي كاينين اخرين في الريزو كتدينايهم deny يعني كترفوزيهم فوالا دابا قلنا يوصل داك لو باكي هنايا هاد لو بور هذا اللي هو لو بور دو سورتي ملي كيوصل هنايا كيشوف الوغ كيمشي للأولانية هنايا الوغ الأولانية هي هادي دونك الأولانية هي هادي الوغ كيمشي يشوف هاد لاكسيس ليست هادي باغ اكزومبل شنو عنده هنايا بيرميت إذا كان داك لو باكي يعني داك لو شومان داخل في هاد لو ريزو هذا شنو غادي يعمل غادي بيرميته فوالا غادي بيرميته اذا كان داخل في هاد لو ريزو الوغ دابا غادي يدوز دابا في هاد الحاله مثلا لي بيرمي دونك غادي يدوز داك لو ريزو جبرو ما كاينش يعني في دوك لو باكي ما كيدخلش في هاد لو ريزو هذا يعني 10 واحد جوج الوغ شنو غادي يعمل غادي يدوز لاكسيس ليست الثانيه يعني ستارت ثاني هنايا شنو غادي يشوف غادي يشوف داك لو ريزو اللي عندنا تما داك لو باكي واش لادريس اي بي ديستيناسيون ديالو واش كتنتمي من هاد لو ريزو هذا الوغ غادي يجبرها باغ اكزومبل كينتمي ولا جبرها كينتمي من هاد لو ريزو هذا غادي يغفيزيه يعني عندها ديناي غادي يرفيزيه سينو ما جبراش كتنتمي من هاد لو ريزو هذا كيدوز للستار الثالث فوالا دوك كيدوز للستار الثالث اذا جبرها كينتمي من هاد لو ريزو هذا اللي عندنا هنا في الستار الثالث كتنتمي من هاد لو ريزو هذا شنو كيعمل لها ديناي كيرفيزيها فوالا
Donc كيمشي ستار بستار او لا سكون ابل يعني فوالا ستار بستار باش كيفلتري هاد لو باكي. فوالا دونك هادشي اللي كاين عفاكم في لا لوجيك ديال لي ريزو، وان شاء الله مع نزيدو عفاكم نعملو لي كور في هاد لي زاسيل وعادي تفهموا مزيان لي زاسيل. فوالا دونك دابا غندوزو عفاكم ان طرافو براتيك. دونك ان طرافو براتيك اللي هو عندنا كوم لو سويفون. عندنا واحد لو ريزو هنايا اللي مكونه من 1 2 3 ريزو لوكو. هنا عندنا ان ريزو ديال لي سيرفر، un réseau des serveurs. On a le serveur HTTP, on a le serveur FTP, on a le serveur DNS. On a bon, les ordinateurs. Voilà. Donc, أول TP اللي غادي نعملو هو créer une ACL qui permet au réseau 192.168.1.0 اللي هي هادي de communiquer avec le réseau 192.168.1.64 اللي هي هادي et qui bloque tous autres trafics. Voilà. يعني غنكري واحد لاسيل اللي غادي اوتوريزي لنا الوغ كي بيرمي او ريزو د 192.168.1.0 كتبيرمي هاد لو ريزو هذا باش تكومونيكا مع هاد لو ريزو هذا وكتبلوكي لي تو زوتر ترافيك. دونك باش نعملو هاد العمليه هادي اول حاجه دونك غادي نخدموها هادي بلي زاسيل ستاندار. ما غادي نخدموهاش بلي زاسيل ايطوندي، دونك غادي نخدموها بلي زاسيل ستاندار. ولي زاسيل ستاندار ديما كتكون près de destination. دونك غادي نخدموها بلي زاسيل ستاندار. فوالا لا فكون لي زاسيل ستاندار كتكون près de la source. يعني فوالا près de la source. الوغ غادي نجيو لهاد لو روتور R3 وغادي نطبقو فيها هاد لاسيل. فوالا دونك غادي ندخلو لهاد لو روتور R3 غادي نعملو enable conf t وغادي نجيو وغادي نكريو اون لاسيل access list مثلا غادي نسميوها واحد. يعني معنى عطيناها واحد ça veut dire c'est une adresse standard. وغادي نعملو alors voilà شنو قلنا هنا حنايا قلنا une ACL qui permet au réseau 192.168.1.0 de communiquer avec le réseau 192.168.1.64. Voilà donc permettre le réseau 192.168.1.0 لا permet بعدا permet le réseau 192.168.1.0. هنا كنعطيو لي ماسك جينيريك يعني شحال ديال لي زيكيبمون ولا شحال ديال فوالا شحال ديال الناس اللي في هذا الريزو هذا اللي غادي يتبيرميتاو. فوالا اللي غادي يتبيرميتاو دونك غادي نعطيو له ريزو كامل. الا جينا نشوفو هنايا لو ماسك جينيريك عندنا هنايا دونك سلاش 26 دونك الماسك جينيريك ديالنا غادي يكون هو 0.0.0 0.0.0.63. فوالا دونك بيرميت هاد لو ريزو هذا كامل وغادي نعمل اكسيس ليست واحد نفس ديما نفس الادريس نفس الاكسيس ليست وغادي نعمل ديناي ini ça veut dire bloquer tout votre trafic ini.
مزيان. دابا خصنا نطبقو هاد لاسيل. الوغ دابا كرينا لاسيل. دابا الا عملنا اكزيت هنايا وشوفنا لاسيل، عملنا شو اسيل او الاكسيس ليست، كنجبرو غتكريات واحد لاسيل سميتها واحد، واللي كتبيرميتي هاد لو ريزو هذا باش يتكومونيكا وكتغوفيزي تو زوتر ترافيك. صافي فوالا. دونك احنا كرينا دابا لاسيل، دابا خصنا نمشيو نطبقو هاد لاسيل. الوغ باش غادي نطبقو هاد لاسيل كندخلو للانترفاس. الوغ الانترفاس هذا هو الانترفاس جيجا ايترنت 00. دونك انترفاس جيجا ايترنت 00 0 alors 0 0 0 0 interface 0 0 0 entrée وكان غادي نطبقو هنايا هاد لاسيل. الوغ كنعملو اي بي اكسس جروب وكنعملو النيميرو ديال لاسيل دونك واحد. وهنا فين غادي نطبقوه؟ واش عادي نعملو هنا لو باكي؟ دابا ملي غادي يجي تفلترا لو باكي واش يعني في الان اولا في الاوت؟ دونك هنا كتلاحظوا كيفاش عندنا في الاوت، عندنا في الخرجه ديال لو روتور، يعني في الخرجه دونك اوت. دونك عندنا حنا جوج، يا اما كتعمل ان اولا اوت. دونك هنا في الخرجه دونك سا في دير اوت. اونطري اكزيت. الوغ قبل كان الريزو كلشي كيبينغي على كلشي كما قلنا ياك. الوغ لو ريزو هنايا كان قبل ما نعملو هاد لاسيل، هاد لو ريزو هذا كان كيتكومونيكا مع هاد لو ريزو هذا، وهذا كيتكومونيكا مع هاد لو ريزو هذا. دابا شنو عملنا ملي عملنا هاد لاسيل قلنا هاد لو ريزو هذا بوحدو اللي غادي يتكومونيكا مع هاد لو ريزو و تو زوتر ترافيك إلي ريفوزي. دونك غادي نجربو عفاكم بينغ من هنا راه فايلد، يعني من هنا هاد لو ريزو إلي فايلد، ولكن من هنا ساكسيسفل. هنايا واخا كنعاودو نصيفطو البينغ كتبقى فايلد. الوغ اذا احنا وصلنا للمبتغى ديالنا اللي هو قطعنا اوتوريزينا ولا فوالا بيرميتينا لو ريزو 192.168.1.0 دو كومونيكي افيك لو ريزو 192.168.1.64 و بلوكينا تو زوتر ترافيك. فوالا دونك هذا هو الكور ديال اليوم. ونتلاقاو ان شاء الله في لي زوتر في لا كونتينياسيون ان شاء الله.